شخصيتي كالمعتاد للاسف الشديد لازم يكون في يا شريرة يا قويه، يعني خلص، يعني كل العالم تعودوا علي هيك وانا تعودت على حالي. مجنون فلتان هيك بين العالم، غريبة والله انتم. انا هلا صرت اصلا بصفن اذا كان في شيء جديد، بس بالعموم شخصية كتير ظريفة، ماني مشتغلتها من قبل. سعادة المجنون عمل رح يكون جدا مميز هي السنة، بتمنى له طبعا التوفيق والنجاح، لأنه يعني مثل ما بيقولوا كل الخيوط من المفروض انه تؤدي للنجاح. والله للصراحة نحن كنا اصلا عم نصور ال poster بهذا الوقت مع بعض، وكونه كنا يعني موجودين مع بعض فسائبت انه تصورنا سوا. هلا في تقاطعات، في اشياء دراميه، هذا بقى بنشوفه بعدين، بنحكي عنه بعدين. والله انا ما اختلفنا، عم حب الشغل فيه لانه عم بتكون اللوحات كلياتها مميزة لطيفه، عم بين بطريقة ثانيه، ب character ثاني. عم حب هذا الاختلاف، عم حب هذا التنوع، عم كون كثير مبسوطة فيه، وخصوصا انه نحن كلياتنا عم نلعب، فانت بتفوتي يعني هيك بتلحشيها وانت مريحه. فكل الشكر للاستاذ وائل ابو شعر انه هو سمح لي اني اكون معهم بشركه ميتافورا، قدم هذا العمل البسيط اللطيف ال light يلي ان شاء الله يعني العالم تكون هيك ملاقيتني شوي مهضومة فيه. ماشي الحال.